حكاية الغريق. هيا بنا ننزل إلى البحر ونستمتع بالسباحة في الماء. هيا بنا، هيا. إن سعيدا يغرق يا رشيد، أنقذه بسرعة. إني أغرق، أنقذوني، أنقذوني، إني أغرق. هيا يا أصدقاء بسرعة ننقذ سعيدا. لقد خدعتكم، فأنا أمزح معكم، أنا بخير. أنقذوني، إني أسرع أغرق، يا رشيد، أنت أنقذوني، وباسل وجميع الأصدقاء. سعيد يغرق أنقذوني، حقيقة. أنقذوني، أنقذوني. لا تصدقه سعيدا، فهو يجيد التمثيل. أسرعوا يا أصدقاء، إن سعيدا يغرق. لقد كدت أغرق وأحسست بالموت يقترب مني. كنا نظنك تكذب وتمزح كما فعلت في المرة الأولى. أظنك تعلمت درسا قاسيا يا سعيد. نعم يا باسل، لن أكذب مرة ثانية أبدا، فالكذب هلاك والصدق هو النجاة. الحمد لله على سلامتك يا سعيد، وهيا بنا نعود إلى بيوتنا.